سلام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وبأحوال جيدة. مرحبا بكم في قناتكم HN وفيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم المشتريات ديالي ديال la vaisselle. من عند واحد المحل كان هنايا في مراكش سميتو Coin Home، شريت هاد les tasses غزالين بزاف باللون الخضر والذهبي، الثمن ديالهم 299 درهم. وخديت هاد الزليفات بالبيض وال doré، الثمن ديالهم 299 درهم وكيجيو بالمعلقات ديالهم. وخديت هاد الكاس double paroi، هو الوحيد اللي لقيت في هاد المحل حيت كانوا دايرين déstockage، والثمن ديالو 25 درهم. خديت هاد le sucrier ب 30 درهم، الغطا ديالو غير بلاستيك وهو زاج. الحاجة الوحيدة هو هذيك المعلقة ما كتهز والو. خديت هاد les sets de table على قبل le salon de jardin. المادة ما عرفتش واش نقدر نقول ليها l'osier، المهم ça reste une matière naturelle، والثمن ديال كل واحد 20 درهم. من عند واحد la page في انستغرام غادي نخلي لكم المعلومات عليها. خديت هاد التبصيل الثمن ديالو 69 درهم، الذهبي ديالو زوين والعبار ديالو هو 26.5 سنتيمتر على 18.5 سنتيمتر. وخديت هاد الطباصل طوال بهاد ليديا ديال الخشب، malheureusement واحد وصل مهرس. العبار ديالو هو 41.5 سنتيمتر على 14 سنتيمتر، والثمن ديال كل واحد فيهم 75 درهم. خديت هادو على قبل les sauces 6.99 درهم. بالحق الا بغيتو تاخذوا الوحدة كتطيح عليكم ب 20 درهم la pièce. Les saladiers خديت منهم جوج ديال les packs. Normalement تقدروا تشريو كل حاجة بوحدها، ولكن ديك السيدة كان دايرة فيهم une promotion جوج ديال les saladiers ب 70 درهم، يعني الكبير والمتوسط. هما شوية راه صغار بالنسبة ليا، المتوسط تقدري تستعمليه ل salade individuelle، والكبير على قبل les accompagnements او une salade ديال 3 الناس maximum. خديت هاد les bols double paroi زوينين بزاف، الثمن ديال la pièce 35 درهم. وهاد les plats كيجيو هكا طوال، خديتهم باش نقدر نخلط ما بين des plats simples و des plats dorés. الثمن ديال كل واحد فيهم 59 درهم، والعبار ديالهم هو 41.5 سنتيمتر على 7.5 سنتيمتر. خديت هاد الزليفات نفس style ب 25 درهم la pièce. كنت باغا منهم ثلاثه، ولكن ما تفاهمتش انا والسيدة على la commande وما رديتش البال بان le bon de commande كان فيه غير جوج وهما اللي خلصت. هاد l'ensemble ديال les vases normalement في la page راه كيتباعوا مفرقين، الكبير 69 درهم، المتوسط 59 درهم، والصغير 49 درهم. غادي تلقاو بحالهم في مراكش بالضبط في واحد المحل في مرجان اللي كاين في طريق صويره، ولكن الثمن 600 درهم. خديت هاد ال thermos blanc cassé كتجي مع هاد السميطه، فيها 480 ml، الثمن ديالو 99 درهم، وكان عاجبني حتى الخضر، داكشي علاش درت une deuxième commande وخديت حتى الخضر. وراه تقدروا تشوفوا فيه la température ديال la boisson تاعكم فين وصلت النهار كله. هنا جربت درت فيه الماء سخون بزاف، بدات الحرارة كطلع بشوي بشوي حتى وصلت ل 92 درجه، كيبقى شاد السخونيه النهار كله. بالحق الا درتو فيه مشروب بارد، اولا درجه الحرارة كتنزل غير ل 21 درجه، واخا المشروب ديالكم كيكون بارد بزاف كيشد البروديه غير شي 3 او 4 السوايع. هاد les tiroirs ديال البيض شريتهم ب 75 درهم، بالحق ما كنصحكمش بهم، هادوك المجوره صغار على هذاك le bac transparent، المجر الفوقاني كيبدا تيطيح على التحتاني، انا هرس ليا البيض وكيعصب في الحلال. الفكرة زوينة ولكن فيه ال défaut. اخر حاجة خديت من عند هاد la page هي هاد l'ensemble ديال الطنجرات والمقله، كلهم بالخطايه ديالهم، الثمن ديالهم 999 درهم. واخا مكتوب عليهم Home Italy ودايرين ليهم الالوان ديال ايطاليا، فهو غير صنع صيني. La qualité نتاعتهم كتبان زوينة، مكتوب عليهم يقدر ديريهم فوق الغاز، l'électrique، la plaque induction، وتقدر تدخليهم حتى lave-vaisselle. ما نكذبش عليكم ما سخيتش ندير عليهم التجربة ديال lave-vaisselle، خفت هذاك اللون le bronze يخسر، ولكن درت une autre commande فيها غير des casseroles حتى هي من نفس la marque ومن نفس الشكل، واكيد غادي ندير تجربه ندخل الصغيرة فيهم lave-vaisselle ونشوف اشنا هي النتيجة. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم وعجبكم المشتريات ديالي. نلقاكم فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.